ذات الوجه البلوغي، بقول فيها يا ذات الشعر المسترسل، يا ذات الشعر المسترسل، يا ذات الوجه البلوغي، يا ذات شفاه وردية وعيون كعيون الحور، لتفيقي لتفيقي من حلم طال، من حلم الزيف المبتور، ما بدرك إلا من شمسي، ما نورك إلا من نوري، فسفينك إن طال شراعه لن يبحر إلا ببحوري، إن كنت لي معنى راقي لكنك من بين سطوري، إن كان قصيدي أراكي فوقفتي في أعلى السور، سأحطم من تحتك سوري وأنادي والصوت جهوري، هذه أوراقي أمزقها وأمزق شعري وشعوري، أوعودي أوعودي وكفاك غرورا ما أقبح شكل المغرور، إن كان هواي مقدورك فهواك حتما مقدوري، يا ذات الشعر المسترسل، يا ذات الوجه البلور.